صباح الفل يا شباب. حضرتك قررت ان انت عايز تعمل المعادلة وعندك سؤال: المعادلة بتاخد وقت قد ايه؟ فبتيجي تسألني يا دكتور المعادلة بتخلص في قد ايه؟ ده سؤال ملوش معنى. لو عايز تفهم ليه السؤال ده ملوش معنى اتفرج على الفيديو ده لاخره وانت هتفهم ليه ما ينفعش تسأل المعادلة بتاخد وقت قد ايه. طبعا حضرتك لما بتيجي تبدأ المعادلة بتبقى مهتم ان انت تعرف الموضوع هياخد منك وقت قد ايه. لكن سؤال المعادلة بتاخد وقت قد ايه هو سؤال ملوش معنى لسبب بسيط: ان المعادلة ما هياش برنامج دراسي، انت مش داخل ثانوية عامة ولا داخل كلية، فبالتالي هي ملهاش وقت محدد تخلصها فيه. يعني مش بيقولك انت هتقعد 3 سنين تدرس عشان تخلص المعادلة. المعادلة ببساطة هي برنامج تقييمي بيقيمك كشخص عن طريق مجموعة من الامتحانات عشان يشوفوا الانفورميشن اللي عندك كافية ولا لأ، وعشان يشوفوا الكلينيكال اكسبيرينس والسكيلز العملي بتاعتك كافية ولا لأ. مجرد ما حضرتك بتخلص الامتحانات دي انت كده خلصت المعادلة وبقيت معترف بيك في الدولة اللي انت بتعمل فيها المعادلة. خلصت في قد ايه مش مشكلتهم، ان شاء الله تخلص في شهرين، على افتراض يعني انك ممكن تخلص في شهرين. بس الفكرة ان مفيش وقت معين او مفيش تايم محطوط للمعادلة. خلص الامتحانات انت خلصت المعادلة، في ماكسيمم انك تخلص في 7 سنين، لكن مفيش وقت محدد. طيب بس انا برضو عايز احط لنفسي بلان. انا راجل عايز اخش اعمل المعادلة ودي حاجة كبيرة، فلازم اكون حاطط لنفسي بلان. ده كلام مظبوط جدا وانا اتفق معاه جدا واحييه. انت لازم تحط بلان ولازم تحط تايم لاين، بس الفكرة ان انت وانت بتحط البلان تبقى بتحطها وانت فاهم صح، تبقى فاهم ان المعادلة ملهاش وقت محدد. لكن ممكن نسأل السؤال بطريقة مختلفة: هو انا ممكن اخلص المعادلة في قد ايه؟ ده السؤال اللي احنا نسأله. قبل ما ارد على السؤال ده واقول انت ممكن تخلص المعادلة في قد ايه، محتاجين ان احنا نفهم كونسبت برضو مهم قوي، زي كده الكونسبت بتاع فاليو فور ماني اللي اتكلمنا عنه الفيديو اللي فات. برضو في كونسبت هنتكلم عنه في الفيديو ده. الكونسبت ده لو تقدر تحطه على حيطة اوضتك او على حيطة مكتبك مجرد ما تفكر ان انت تبدأ في المعادلة يبقى شيء كويس، لان ده كونسبت مهم قوي ان انت تكون فاهمه لو عايز تكمل المعادلة وتخلصها للاخر. الكونسبت ده بيقول ايه؟ ان احنا لما بنتكلم على المعادلة it's a marathon not a race. تاني، المعادلة is a marathon not a race. يعني ايه الكلام ده؟ في الريس، في السباق، ايه المهم عشان توصل للجايزة؟ المهم ان انت تكون الاسرع، ف it's all about speed. لكن في الماراثون it's a different story. اهم حاجة في الماراثون هو الاستامينا، هو الصبر، هو النفس الطويل. فالمعادلة حضرتك هي ماراثون ما هياش ريس. اللي عنده صبر واللي عنده نفس طويل هو اللي هيوصل للخطوة الأخيرة، هو اللي هيخلص المعادلة. فما تخشش على المعادلة بمنتاليتي يلا عايزين نخلص بقى، عايزين نخلص، عايزين ناخد الاعتراف. لو دخلت بالمنتاليتي دي مش هتعمل أي حاجة ومش هتوصل للفاينل ستيب، لأنك هتبقى داخل ما عندكش صبر، والمعادلة عايزة صبر. المعادلة ما هياش امتحان في الكلية هتخلصه في يوم ونص قبل الامتحان ولا يومين تقعد تذاكر وتقفل وتخش تخلص الامتحان وتنجح. المعادلة هي بروسيس بتاخد وقت طويل، سنين. ايوه المعادلة بتاخد سنين. لو حضرتك ما عندكش القدرة انك تصبر سنين ما تعملش المعادلة، لان المعادلة لو كانت حاجة سريعة وبتخلص كده على طول كان زمان كل الناس عملتها. المعادلة حاجة هتغير حياتك، هتغيرها بشكل كبير، فما تتوقعش ان حاجة زي دي تبقى سهلة او تخلص بسرعة. المعادلة بتاخد سنين. بتاخد قد ايه؟ خلينا نحط افريج. يعني ايه الوقت اللي هو يبقى واقعي عشان برضه ابقى انا عامل حسابي، ابقى عارف انا بطيء ولا سريع. النظري ممكن تخلصه في 1.5 لسنتين. انا عن نفسي خلصته في 1.5 سنة. اقل من كده ممكن بس هيبقى صعب، هتضغط نفسك جامد، خصوصا ان انت مش هتبقى فاضي برضه، انت بتعمل المعادلة بعد ما اتخرجت، فانت هتكون بتشتغل، فما عندكش وقت برضه ان انت تخلص في وقت اقل من كده. فده التايم اللي تحطه لنفسك كتارجت اخلص فيه الجزء النظري. العملي ممكن ياخد له برضه من 1.5 سنة لسنتين.
يعني المعادله بالكامل بتاخد لها اون افريج من 4 سنين ل5 سنين. الوقت ده انت مش قاعد ما بتعملش حاجه في حياتك غير ان انت قاعد بتذاكر للمعادله، لان المعادله دي حاجه انت بتعملها جنب شغلك جنب حياتك، فانت ماشي فيها مع حياتك اللي انت ماشي فيها عادي. فما تستطولش المده، لان هي المده مش طويله زي ما انت متخيل. ال5 سنين دول هيعدوا مش هتحس بيهم اصلا. وبعدين انت لو حضرتك خلصت في 5 سنين انت كده تبقى انجزت، لان المعادله بروسيس بتاخد وقت وبتاخد تجهيز وبتاخد تحضير. عشان كده هم حاطين لها ماكسيمم تايم 7 سنين تخلص فيه، لان هم عارفين ان المعادله بتاخد وقت. فحضرتك ما تخشش على المعادله وانت ناوي ان انت ايه، انا هخلص المعادله دي في سنه، انا هخلص المعادله دي في 6 شهور، انا هخش الامتحانات النظري واخلص العملي بعديها على طول. الكلام ده مش واقعي، ولو انت داخل بالمنتاليتي دي هيجيلك احباط ومش هتكمل للاخر. يبقى هو ده المقصود بكلمه ان المعادله is a marathon not a race. اتمنى يكون الكونسبت وصل لكل شخص بيفكر ان هو يبدأ المعادلة، واتمنى يكون الفيديو مفيد لكل شخص شافه، واشوفكم على خير ان شاء الله.